انا عندي سكر ولو ما اكلتش كويس بدوخ، يا ريت تقول لي اعمل ايه عشان الدوخه دي. طيب الصح ان انت هنا الاول تيدنتيفاي انت عندك سكر من النوع الاول ولا من النوع التاني. الحاجه التانيه ان انت تلجا لدايتيشن متخصص. الدايتيشن المتخصص ده هيعمل لك كذا حاجه. الحاجه الاولانيه هيديك شويه اديوكيشن، يعني هيديك جايد واديوكيشن وتعليم ان انت ازاي تتعامل مع الموضوع بالنسبه للاكل. الحاجه التانيه بيقسم لك الكالوريز بتاعتك على مدار اليوم بالحاجة اللي تنفع معاك. يعني اغلب الناس اللي عندها سكر من النوع التاني اللي هو البنكرياس بيبقى شغال بس مش بصورة فعالة، تمام، الدايتيشن هنا بيبدأ معاه ان هو يقسم له الوجبات بتاعته بالبرسنتج. يعني ممكن يدخله في الفطار مثلا 30% من اجمالي الكالوريز، يدخله في الغداء 40% من اجمالي الكالوريز، يدخله في العشاء 30%، او يقسم العشاء ده من 20 ل 10. الحالة التانية لو هو سكر من النوع الاول وبياخد انسولين، بيبتدي ان هو يعمل له حاجة اسمها كارب كاونت.